يتفضل سي الباحة. سبحان الله. بالنسبة لي ايش نقول، مشيت لإيطاليا لإرجاع المساجين واتفقت مع الحكومة الإيطالية لإرجاع المساجين بعون الله سبحانه وتعالى. واليوم مع وزير العدل وحكينا في الموضوع هذا، وإن شاء الله بعون الله يرجعون الناس اللي كانوا تو موجودين في السجون وتفرح بهم أهاليهم. لكن باش نعرج على سي القصاص، بالنسبة لنا احنا صارت الثورة من أجل ماذا؟ من أجل أن القضاء على نداء تونس والشعب وعلى كل شيء، هو باش يحيي لنا الشعب من جديد وردالنا باجي قايد سبسي بطل قومي. لا، بالباجي قايد السبسي ما عندوش كارت. بالنسبة سي البحري. بالنسبة لي عبد الرزاق عندك بالنسبة ما يسالش يا خويا، بالافكار تناقض، خليك كمل، ما تعطيني فرصة نرد عليه. تفضل كمل يا سيدي. خلينا نتكلم. تفضل. لا. بالنسبة للناس هذوما ما يحشموش على رواحهم هذوما ويرجعون يسمينا باجي قايد سبسي ونجيب الشابي وحمى الهمامي، ما سمناش انسان. يا سيدي البحري في عهد بن علي. عايش، ما قصيتش عليك، ما قصيتش عليك انا. انت دخلت يا سيدي القصاص، ما قصيتش عليك. سامحني عاد. انت ما قصيتش عليك من فضلك، ما فضلك ما قصيتش عليك، انا ما قصيتش عليك. انت تمجد لي في الناس هذوما اللي هما اعداء الثورة واعداء الدين واعداء الحرية واعداء كل شيء. هذوما ناس اللي هما صرنا عليهم من اجل القضاء عليهم، هذوما يحبوا الزين، وهذوما اهل الزين، وهذوما اعمال الزين، وهذوما تابعين الزين، وهذوما ناس ينادوا من اجل الانحطاط والرجوع بالبلاد الى ما مضى. اش خلفونا؟ خلفونا ما يقارب 1,100,000 شاذ، خلفونا الامراض، خلفونا التعلات الغير عادية، لا جابونا اختراعات ولا جابونا اكتشافات ولا جابونا اموال ولا جابونا حتى اي شيء كان. هذوما يجسدونا في افكار مريضه نتاع زين بن علي. انا نرى هذوما يغيروا من افكارهم، يغيروا من حياتهم، ويفكروا لنا توانسة ويعيشوا توانسة، ويجيبوا لنا المال والاعمال، ويفتقوا لنا اراهم وافكارهم وحكاياتهم هذوما، ويخترعوا لنا ويكتشفونا ويجيبوا لنا حاجات. هذوما يوميا نراهم في البلاتوات كي بلاكه الكيلومتر، وين تمشي تلقى القصاص، وين تمشي تلقى الباجي قايد السبسي، وين تمشي تلقى زيد الزيادي. في كل جريدة تحلها تلقى فيها احمد نجيب الشافعي. احسن من اللي يشوفوا واحد كيفك انت. كل شيء. ولهذا الناس هذوما شبعونا كلام وشبعونا اراء وشبعونا افكار، ولا جابونا 27,000. ثم انتفاضة واعتصامات وحرقان معامل، هربونا ما يقارب تقريبا 1500 رجل وأعمال. هذوما شردونا صغارنا، هذوما وصلونا ل 10,800 مليار، معناها موجودين تصديرنا 24,000. مش ابراهيم القصاص ولا معاهم؟ يا ودي انا ابراهيم، انا نتحيش على ابراهيم، ماهوش قائد القوات. ابراهيم القصاص هو عضو من الاعضاء. ابراهيم القصاص عضو من انا الرائد. كملت الديباجه بركة. جابوا الباجي قايد السبسي؟ الباجي قايد السبسي جابوا كمال الطيف اللي عمل باجي قايد السبسي هو كل شيء. يسيب عليك اللغة المضروبه، يسيب عليك. يا سيدي البحري اعطينا فرصة. قاعد تدجل، قاعد تدجل على الناس. انت قاعد انت يا سيدي. انا اتكلم قبلك انت عن النظام. انا انت امثالك انت، صارت راس العام مش حوار سياسي. امثالك انت رجعونا، امثالك في وجهك معناها سمور وتعافيه. رجعونا. يا سيدي يا اشكر بعد. أرجوك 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 يا سيدي. ربي سامحني يا سي عبد الرزاق، يا مدام سامحني كمل. انا ما ثمش، مادام ما ثمش عنف نؤمن بالراي والراي المخالف، لكن السيد هذا هو عادة انا ما نردش على المجانين راه، لكن ندعي لهم بالشفاء. شنو هو مجنون؟ يا ابراهيم عاد يا ابراهيم. لا، انا بالنسبة لي انت بالنسبة لي لا تساوي شيء عندي. انت انسان مشيت مع احمد، مع سي الحامدي، ثم تقلبت لانك باعوك وشروك شرك سيارة. قلاب اراضي نعرفوا تاريخك، وغدوه تطلع لك ملفاتك. انت قلاب اراضي يا عبد العزيز، يا اكبر قلاب انت، انت مزور، انت تعرف الدين، انت تعرف الدين، انت عندك راسك فيها امراض ولا ايه؟ قص قص قص. لا استنى استنى يا ولادي يا ولادي، ما لازم فدكم يا سي عبد الرزاق. يا سي عبد الرزاق انا نحترم الجلسة بتاعك، سامحني سامحني لازم نرد عليه، اسمعني، لان المكان الطبيعي مش في التلفزيون، الرجل هذا مكان الطبيعي هو يا رجل، الرجل تزوج بنت عمرها 9 سنين، بلاصتها في منوبه مش في بلاتو. يا ودي بالنسبة انا ما قلت شيء كاذب. البحري، سي البحري، سي البحري، سي البحري، هذايا راهي حفلة راس العام يا ودي، راهو مش حوار سياسي، حفلة راس العام. امان امان، يزي يزي، قص، راهو باش نقص. سي حسن الدهماني. 50 مليون، 50 مليون. يا ودي نعطيك. صار شاري الناس، نعطيك 50 والجي. خليه يتكلم، خليه تدخل في عيونك، والله لو كان مش عيب. بعد اذنكم، بعد اذنكم. سامحني يا سي حسن. بعد اذنك. سامحني. شفت كي قلت لك راهم يدخلوا. نعطيك 50 مليون وجهي. واحد مريض نفسيا زيك انت، انا تقولش نايب ولا سياسي، زي كلمة زايدة نكتب استقالة تو، وجهك القدام يجيبه لك التالي راه. ما لا اصحاب عندك في السكينة 10 منك انت ما قدرونيش. انسان انت فاسد عقلي. مريض نفسيا هذا. خليني نبدل الجو، خليني شو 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 سي حسن.